عليكم، أنا أم مصطفى العبوس من الأردن. حبيت أنقل لكم تجربة مغاطس السلاحف في المي السخنة بوقت الدفا. طبعا الجو بيكون شمس. طبعا أنا هون طلعت السلاحف من البيت، هون حضرت المي السخنة، الطشت تبع الحمام مغطس، وهون المنشفة. إشي طبيعي لازم تكون منشفة عشان ننشف السلاحف دغري بعد ما نطلعهم من المغطس. طبعا هاي سلاحف فقس صغير. طبعا راح نحط المي. طبعا ما بدنا نغطي السلحفة للراس، لازم يكون المغطس على الحجم اللي ما يغطي راسها. طبعا هون زاد شوي، رح ننقص منه شوي هيك. رح نبدأ نحط سلاحفنا الصغيرة الحلوة، فهي رح تكون مبسوطة كتير.